السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبارك عواشركم. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ديال مسيمنات مقليين ومعسلين. كيجيو مقرمشين، بزاف بزاف بزاف، بدون طرق بدون حتى حاجه. عجينه بسيطه والطريقه كذلك بسيطه جدا جدا جدا. انتم غتشوفوا معايا. عندي هنايا 4 ديال الفرص، ممكن نتوما تدبلوا المقادير. عندي هنا 4 ديال الفرص، غادي ندير فيها شويه ديال الخل، تقريبا واحد نص معلقه الخل، نص معلقه ديال الخل. غادي ندير شويه ديال الملحه، نص معلقه ديال الملحه. وعندي هنايا فانيليا، وشويه غادي ندير واحد 4 معالق ديال الخماره. الخماره غادي ندير غير ربع شويه. هانتوما هي شويه ديال الخميره. وغادي ندير بيضه، وعندي هنايا الماء باش غادي نعجن. الماء بارد فيه شويه ديال الروح ديال الزهر، نقيطه ديال الروح ديال الزهر، هو باش غادي نعجن. نبداو بسم الله. نطربوا هذيك البيضه تطلق مزيان، عاد نخلطوا معها الدقيق. الماء تنبقاو نديروه بشوي بشوي، ما تكونش العجينه جاريه. هاد المسيمنات تيبغيو العجينه تكون قازحه. صافي، غادي نحبس من الماء وغادي نبدا ندلك العجينه مزيان. ندلكها، ما نزيد لا ما ولا والو، نبقى ندلك فيها حتى تولي رطبه وكتطرطق. هانتوما هيا دلكت العجينه مزيان. صافي، دابا غادي ندهنها بزويطه وغادي نخليها ترتاح واحد شويه. نخليوها تقريبا واحد 10 دقائق ترتاح شويه ونبداو نقرصوا فيها. دابا غادي نبدا نقرص في العجينه. عندي هنايا غير الزيت بوحدو، ما فيه حتى حاجه. غادي نديرهم غير صغيورين على هذا الشكل. شوفوا نتوما قياس اللي بغيتو. صافي، تنبقى نكمل العجينه كلها هي هكا قريصات، عاد كنبدا نقرص فيهم. هاو كملتهم في القريص. دابا غادي نبدا نسرح في العجينه. سرحها رقيقه.
حاولوا ما تقطعش. صافي، وغادي نبدا نتني بحال هذا الشكل. بحال المسمنه عاديه بحال هكا، وتنحطهم على جنب حتى كنسالي الكويرات كلهما. تنبقى غادي بهذه الطريقه حتى كنسالي. غنورق الورقه تكون رقيقه بزاف. ونبدا نتني عادي. صافي، نخليهم على جنب حتى كنسالي الكويرات. بعد ما كملت دوك القريصات ها هما قديتهم. دابا هيا درت الزيت سخنات مزيان. عندي هنايا العسل ها هو فاش غادي نطفيهم. صافي غادي نبدا. هانتوما غادي ما غاديش نقرصها، ندير غير هكا، ما غاديش نقرصها غير هكا صافي. وغادي نبدا نقلي الزيت سخونه. غنبدا حتى نعمر المقله وغنخليهم يتقلاو كيتنفخوا راسهم. تحمر من واحد الجهه حتى نعاود نقلبها على الجهه الاخرى. كندير لهم هكا باش الزيت دار حتى في داك الفوقاني باش يتنفخوا مزيان على هذا الشكل. شفتوها؟ البوطه ما تكونش مجهده باش ما يتحرقوش. حتى هي كي بدات تتنفخ. ها الاخرى حتى هي تنفخات. كيجيو زوينين وساهلين بطريقه سهله، يعني حتى لاخر لحظه يمكن لك توجديهم. البوطه كانت مجهده راه غادي يتحرقوا ما يطيبوش من الداخل. دايره البوطه مهيله، ما ماشي بزاف، ما يبقى قياس. غادي نقلبهم شويه هكا. هانتوما هي كيشدوا داك اللون ذهبي، ما نخليهمش يتحمروا بزاف. صافي كنحيدهم ونطفيهم في العسل.
هانتوما كنبقى كنقلب فيهم حتى كيدخل لهم داك العسل مزيان على هذا الشكل. صافي نبقى نكمل العجينه كلها هي نفس العمليه اللي كندير. صافي تنبقى كنكمل العجينه كلها. مسمنات معسلين ها هما وجدوا كيجيو على هاد الطريقه، كيجيو مقرمشين وزوينين بزاف، طريقه بسيطه بزاف بزاف، كيجيو على هاد الشكل. هانتوما كما كتشوفوا كيجيو مقرمشين. كنتمنى يعجبكم ويعجبكم الفيديو. جربوهم، كيوجدوا في اخر لحظه، يعني ما كيشدوش الوقت بزاف، وبصحه وراحه. شكرا لكم.